صباحكم بالخير، واش حوالكم؟ واش الصحة؟ واشكم على الأجواء؟ حنا عنا السخانة تقتل. هاي من وين وهي السخانة؟ من قبل العيد قلت لكم والله هي الليل لا نرقدو. ما شاركتش معاكم الاجواء تاع العيد وتاع الذبيحة وتاع même الحلويات، ما شاركتهاش معاكم كيفاه درتها، واش درت، واش وين رحت، واش فرشت، واش. المهم هاي العصبانه تاعي، هاي بتشوفها برت خويا، شوف زي جات مثلث، لأن مخيطه بالخيط، حنا نخيطوها بالخيط والبرا، خيط تاع normal تاع اليد. شوفوا جاتني خريطة، حنبدل لها الكيس parce que كنهار درت فيديو وما حالفنيش الحظ، مسحته. المهم الحمد لله على كل حال. ودي اللي فضلت لي، قولوا لي خالتي اللي عندها حل، واش ندير معاها هذه اللي فضلت لي؟ انا حطيتها ما تكفينيش وفضلت حطيتها في كيس غذائي بلاستيكي. واش نديرو حنا في العصبانه تاعنا؟ Les Algérois تاع العاصمة يقولوا دواره. درت لها même الكرشه، طريفه تاع اللحم حيت مصفاق، معدنوس، ملح، فلفل كحل الحار، طماطم تاع الحب، طماطم conserve تاع البايط. غليتها، غليت المصران، كلش les abats كامل تاع غليتهم خطرتين وغسلتهم بالماء والملح والخل، قطعتهم في الرقيق وحشيتها وخيطتها. وهذا الشيء اللي فضل لي، قولوا لي اللي عندها حل واش ندير معها هذه ولا كيفاه نطيبها. الناس اللي دير العصبانه، حنقولها العصبانه الكرشه، الكرشه هي اللي لا برا ديك الجلدة، ما هادو اللي الداخل يقولوا لهم العصبانه. المهم الحمد لله على كل حال، ناكلوها بالصحة والهنا. المهم الشكل تاعها مثلث مضحك. المهم الحمد لله على كل حال. هذا ندير عليها la glace، حنا نديرو عليها الكسكسي ولا شخشوخه، كاين واحد يديرو مع اللوبيا، يديرو مع سباغيتي، مع نلحق نديرها شخشوخه ولا نعمه، نعمه اللي هي الكسكسي. كاين واحد يقول لها البربوشه، وين السطيف وين العلمه يقولوا البربوشه. انا ما متشيش كلمة بربوشه. المهم الحمد لله على كل حال، وربي يدومها نعمه، والعقوبة العام الجاي ان شاء الله نعيدو بالصحة والهنا، والناس كل تذبح والناس كل تفرح. نرجع مع القهوة دركا. بقات لي قهوة من هنا تاع هادي سيغلو، انا ندير سيغلو، ندير ملأة، هادي ملأة نخلطها صادي بونك تجي الشكاره اللي تجيني مليحة، هادي كاين اللي نكثر منها بزاف. دركا هي خلصت لي، حنخلط شوية ملأة شيفال واللي هنا كلها يسيدلو. انا تعجبني سيغلو بنينه، هي تاع البخاس. فيديو قصير برك واش درت الصباح. نشكر الناس الجدد اللي دخلوا للقناة تاعي، نشكرهم على المشاهدة وعلى اللايكات وعلى التعليقات. نقول لكم مرحبا بكم في اي وقت، واي وصفه عجبتكم لا اي تدبيره عندي في القناة، كاينين فيديوهات قدام ادخلوا لهم وشوفوا، واي تدبيره عجبتكم ولا اي وصفه ما فهمتوهاش سقسيني. غادي نحط لنا الحدايا، سقسيني وما كحتى شكون نجاوبكم، اما بالفيديوهات او في التعليقات. انا على الاغلب نجاوب في التعليقات، ماشي نجاوب في التعليقات، ما نخليش تعليقات هكا، كنجاوبهم كيكون عندي جواب واضح نكتبه لهم، كون ما عنديش جواب نخليه هكاك. mais على الاغلب انا نجاوب بالتعليقات كامل. حنطلب منكم طلب، روحوا شوفوا لي الفيديوهات القدم من فضلكم، لخاطر الساعات راهي قاعدة تنقص وتنقص بشده. شاهدوا الفيديو كامل. بطبيعة الحال الناس اللي يهمها امري. المهم ما نطولش عليكم باه ما يجيكمش الفيديو قصير. وبصحتنا العصبانه، انا مشهيتها في كسكسي. حنا لهنا ناس الشرق نقولوا سخفانه، سخفانه يعني مشهيه. وجيراننا تاع الغرب يقولوا سخفانه يعني مريضه. حنا سخفانه عندنا يعني متشهيه هذاك الاكل، وهما يقولوا سخفانه يعني مريضه. هكا انا فهمتها. المهم انا حنا بدينا نفهموا الهضرة تاع بعضنا، سوا سوانسه ولا مصاروه. مصاروه حنا من بكري تربينا على الافلام تاعهم، نعرفوا هضرتهم. السواره ثاني. المهم عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير، تعاودوا تعايدوا مع اهلكم مع اصدقائكم، والله يفرجها على ناس فلسطين وسوريا. نقولوا الحمد لله، راهي السوريين راهم صوفاو الحمد لله. الى اللقاء.